يعطيكم العافية. معكم الأستاذ عمر البدور. درست بجامعة التطفيلية التقنية بتخصص معلم صف. أثناء دراستي بالجامعة طبعا كنت حارس مدرسة. بعد ما تخرجت من الجامعة الحمد لله الأول على الدفعة إجاني تعيين في منطقة اسمها منطقة البربيطة. هاي منطقة البربيطة بتبعد عن بيتي الذهاب وإياب 60 كيلو تقريبا. رفضت الإشي ووالدتي قالت لا بدك تشوف ناس ينقلك، لازم ما تضل في هاي المنطقة بكونها بعيدة ما فيها مواصلات ولا شيء. اجبرت اني ادرس في هاي المدرسه. نزلت قدام انزل حكوا لي المعلمين زملاء المعلمين لازم تنزل معك فطورك. نزلت معي سندويشات فلافل. دخلت على الغرفه الصفيه الصف الاول. كان عدد طلاب الصف الاول 4 طلاب. اتقسمت وزعت الفطور بيني وبين الطلاب يكون عددهم قليل. وانا اثناء توزيع على الفطور على الطلاب تفاجات واحد من الطلاب بحكي لي يا استاذ ايش هذا؟ طفل بريء. قلت بيني وبين نفسي الله اكبر، سندويشة فلافل ما بعرفها. صار بيني وبين نفسي يعني قلت لازم هذول اولى ناس اني انا ادرسهم مش ناس غيري. بعد هيك خلص اصريت وقلت من يعني بكفي الحياه ضدهم وانا كمان اصير ضدهم كمعلم. لا، بعد مرت الايام صرت اتفقد المدرسه كامله، اشوف انه عدد طلاب مدرستي 62 طالب ما يداوم منهم الا 27 طالب. ردينا على احصائيه انه 60% نسبه التسرب في هذه المدرسه. سالت بعض الطلاب قلت وين باقي الطلاب، وينهم ليش ما يداوموا؟ حكوا لي اللي برعى مع الغنم، اللي بيشتغل اجار يوميات في قطف البندوره دينارين او 3 دنانير. صرت افكر واكل همهم للامانه، يعني افكر فيهم كثير. قلت هذا حرام يعني انه يظلوا زي هيك. اول ما بلشت رحت لاهاليهم على البيوت. طبعا بسكنوا في بيوت بالي، بيوت شعر بالي يعني مهتري. رحت على اهاليهم رفضوا الفكره، قالوا كيف بدنا نعيش يعني اولادنا هم اللي بيصرفوا علينا. حكيت لهم عملت معهم اتفاق، قلت خلص اذا بترجعوا اولادكم على المدرسه انه بوفر لكم كل نهايه فصل مبلغ من المال غير المون كل نهايه شهر. والمصروف اعتبروا يعني من جمعيات خيريه انه خلص انه بدنا نوفر لطلابكم مصروف. وافقوا الاهالي. صار نسبه التسرب 1%، يعني من اصل 60% صارت 1%. حفزتهم، عملنا لهم صالون احلاقه، فطور يومي، رحلات ترفيهيه. طبعا هاي مدرسه البربيطه ما في شيء مشجع صدقا انه الطلاب يدرسوا فيها. مثلا الصف الرابع والخامس مع بعض مجمعه، السادس والسابع نفس الغرفه. طبعا الغرفه الصفيه بكون فيها يا مكتبي يا مختبر حاسوب، والصف الثامن والتاسع كرفان. ودرجة الحرارة في هذه المنطقة 50 ل 45، يعني يعني مثل ما بنحكيها حريقة نار الجو. وثالث شيء انه الطلاب بيجوا اغلبهم دون حذاء او حذاء باري، يعني بيجونا من 4 كيلو ل 5 كيلو على الاقدام. بتركوا ايش الشناتي في نفس المدرسة. قلت بدي الاقي حل لهم، يعني حرام انهم يضلوا زي هيك. حاولنا نتصل مع جهات معينه كذا، مع جمعيات خيريه توفر لهم اقل ما فيها انه بكون الطلاب عندهم فقر دم نوفر لهم فطور يومي واحذيه كل بدايه فصل، وقرطاسيه وشناتي وكسوه الشتاء. طبعا في حشره في هذه المنطقه اسمها اللشمانيا، طبعا تحفر هاي بالجسم. حاولنا كمان مع اطباء ومع بعض مستشفيات خاصه حلينا هاي المشكله. اجت جائحة كورونا، سكروا المؤسسات وسكروا الدوائر الحكومية. لاحظت في اثناء هذا الحظر شهر ونص انه جميع المعلمين والمعلمات لهم جميع الاحترام انه بتواصلوا مع جميع طلابهم الا طلابي. ما في لا انترنت ولا كهرباء ولا شيء، معزولي هاي المنطقة اسمها منطقة البربيطة، معزولي عن العالم كامل. قلت يعني صدقا صر ماكل هم طلابي، كيف يعني الحياة ضدهم، كمان التعليم حقهم التعليم يعني كمان يروح. انقطعت عنهم شهر ونص، ما في عندهم لا منصة درسك ولا انترنت ولا شيء. بعد ما فكوا الحظر على مناطق الجنوب كانت بنتي غنى قدامها باسبوع بتحكي بابا بدي وايت بورد، يعني شافته عند بيت اخوي. المهم ربطت فكرة الوايت بورد انه انزل الوايت بورد على معي على يكون صديقي لمنطقة البربيطة. طبعا انا كنت ما بعرف وين مساكنهم الاهالي. بعد ما نزلت حددت مواقعهم. طبعا كل بيت بيت شعر طبعا ببعد عن الثاني من 2 كيلو ل 4 كيلو، وما في سيارات. يعني كنت على اقدام، يعني احمل اللوح الابيض والاقلام واطلع على بيوتهم.
اول ما نزلت على اول طالب، وانه كانوا فاقدين الامل، كتب ممزعه. الابو تفاجئ بقول له احنا كنا فاقدين الامل، خلص اولادنا راحوا، يعني لا وظائف ولا تعليم ولا شيء، خلص راحوا الطلاب فيها. حددت مواقعهم، شفت شو نواقصهم القرطاسيه ووفرت لهم الكتب، بلشنا ندرسهم. صار الاعلام يضوج الوسائل الاجتماعيه انه صار في مشكله هاي، يعني انه صار كل الناس تعرف قضيه منطقه البربيضه، وفرنا لهم تابات. بس وين المشكله هسه؟ وردينا على نفس المشكله، انه المنطقه ما فيها لا انترنت ولا كهرباء، كيف بدهم يتعلموا؟ لجأنا للتعليم الوجاهي. وما شاء الله من قصص النجاح اللي صارت في هذه فترة جائحة كورونا، انه من الاوائل على محافظة الطفيلي كان من هذه المنطقة، لا دروس خصوصية ولا منصات ولا شيء، كان التعليم وجاهي لكم المعلم ينزل عليه فقط لا غير. وما شاء الله هي توفق. وهي عندي انا قاعدة انه لا تعطيني كل يوم سمكة، علمني كيف اصطاد. واحنا هذا البرنامج الماشي عليها لهذه المنطقة، انه علمهم كيف يعتمدوا على نفسهم في التعليم. وبعدين حاب اوجه رسالة نصحي والهامي لكل شخص فعال في هذا المجتمع، انه يقدم اقل البسيط او اقل القليل حتى ينهض في هذا المجتمع. وشكرا.